السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد نتمنى يعجبكم من الاستحسان ديالكم. اليوم غنقدم لكم هذا الصابلي البنات، كيجي اكثر من رائع مع السر من الاسرار ديالو وداك اللون الموحد والتقرميشه ديالو. بقاو معايا حتى الاخير. بالنسبة للمقادير، غادي ناخذ واحد القصريه غادي نوضع فيها 250 غرام ديال الزبدة. انا مستعملة هنايا غير المارغرين، ما مستعملاش الحيوانية. واحد المعلقة صغيرة ممسوحة ديال الملحة. سيو البنات الملحة مع ما كتجيش غالبه ديك الحلاوة على الحلوة. عندي كاس ديال السنيده وكاس ديال السكر الصقيل، السكر glacé. الا كنتو البنات باغيين رطب بزاف غديروا السكر glacé. انا كنخلط، كيجي شوية مقرمش وشوية، المهم باش ما كيجيش، بغيتوه مقرمش بزاف غديروا جوج كيسان ديال السكر سنيده، وسنيده ضروري البنات تكون رقيقه. غنخدم مزيان هذيك الزبدة مع داك كاس ديال السكر glacé وكاس ديال سنيده وديك معلقه ولا نص معلقه صغيرة ديال الملحة، ما عامراش. الملحة البنات كتصحح لنا الذوق وكيجي واحد المذاق زوين في الصابلي، ما كيجيش غالبه عليه ديك الحلاوة. صافي، غادي نحاول نخدم ديك الزبدة مع سنيده مزيان. هذا البنات هذه هي العجينة المعتمدة عندي ديال الصابلي، ما عمرها ما تحشمك هاد العجنه. انا هنا كنتقاتل غير مع يدي. صافي، هنايا البنات غادي نضيف جوج ديال البيضات وحنا كنخدموا. الزيت غنخليوها حتى الاخير تندوبوا ديك الزبدة، ما تبقالناش هكا طريفات. وغادي نضيف واحد المعلقة عامرة ديال الناطه. النكهة انا نكهتها بالنكهه ديال الناطه، يمكن لكم ديروا ديال البسكويت، ديال البنان، ديال الكراميل، تقدروا ديروا flan ديال الكراميل، تقدروا ديروا، انا كنقول لكم يعني كل مرة وشنو كندير انا، كتقدروا ديروا معلقه كبيرة ولا جوج ديال الكوك محمر. هنا غادي نضيف البنات كاس ديال الزيت. هادو كلشي الكيسان البنات العبار بالكاس ديال العنبه. صافي، وكنبقاو نخدمو ندخلو مزيان ديك الزبدة مع الزيت. كنت قلت لكم الاضافات اللي ديروا، يمكن لكم تضيفوا عاود نيدو جوج معالق كبار ولا معلقه كبيرة ديال نيدو. المهم هادو كاملين اضافات هما اللي كتنسموا بهم الصابلي، ضروري ديروا شي وحده فيهم، يا اما الكوك يا اما نيدو يا اما ال praliné، المهم اللي كان. صافي، هنايا من بعد ما خدمت مزيان داك الزبدة غادي نضيف الدقيقة البنات. هنايا الدقيقة هنايا هزت لي شي تقريبا 900 غرام. الدقيق كيبقى على حساب النوعية، كاين الدقيق اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. صافي، غنحاولوا نخدموها غير باطراف الاصابع، هي راه ما كتدلكش البنات، الا دلكتوها راه غتجمع لكم. غير بالاطراف ديال الاصابع بشوية بشوية حتى يدخل لينا داك الدقيق. هي ما كتجيش قاصحة، ضروري ما تجي ما قاصحة ما رطبه بزاف باش تساعدكم في الخدمة. صافي، غنحاول نجمعها غير بالاطراف ديال الاصابع. صافي، ها نتوما ها القوام ديالها البنات. غادي نقسمها هنا على ثلاثة ديال الشكيلات. انا déjà راني دايرة شكيلات اخرين، المهم انا غير بغيت حتى كنت غادي نخلطها قلت انا نصورها نشاركها معكم. صافي، هنا خليتها ارتاحت شوية في الثلاجة. غادي نبدا نبسط، ندير غير طريف صغيور ما بين جوج بلاستيكات، وانا البنات كندوزها في الورقة ديال بيم كنديرها في الرقم زوج. صافي، باش كتجيني كلها مقاده، من حيث انا الصابله البنات كنلصقوا وحده مع وحده. صافي، هنايا راني طيبت، عاد تفكرت انني ما صورتش. غندير هذا الشكل، درت الشكل التحتاني وغندير هذا الشكل ديال السيلبات. الشكل ديال السيلبات هو اللي غيجينا من الفوق، كياخذ داك الشكل زويون، والشكل التحتاني كنديرو كنطيبو غير عادي في اللاطه. صافي، والفران كيكون سخون، ولكن السر ديالو البنات العافية تكون مهيله مهيله مهيله. هذا هو السر ديال من الاسرار ديال الصابلي، راه ما كاين لا flan لا داكشي اللي كيقول لك، السر هو في الطياب ديالو البنات. خذوها مني نصيحة، الطياب تكون العافية مهيله كيجي داك اللون كله موحد، ما كتجيش جهة محروقة جهة حمراء جهة بيضاء. صافي، هنايا غادي نستمر كنقطع حتى كنسالي دوك الكريات ديالي كاملين، وكنديرو من الفوق كما قلت لكم. السر ديال الصابله البنات والتحميره اللي كتجي موحدة هو الطياب. هنا هانتوما درت الاشكال العاديين والاشكال هادو ديال السيربات. صافي، غادي ندخلو يطيب، العافية مهيله مهيله حتى كيتحمر. هانتوما انا صورت لكم هاد اللقطة، يعني العافية راني درتها على الحد ديالها. صافي، كندخل حتى كيبدا يحمر ليا شوية من الجنب ونهبطو لتحت باش ياخذ ليا داك اللون الموحد. الصابلي ديالنا البنات ها هو. المهم انا راني صورت غير هاد الاشكال، كيجي اللون موحد، ما كيدي forme ما حتى حاجة. هانتوما البنات كيجي اكثر من رائع. يعني هذه هي العجينة المعتمدة عندي اللي ما عمرها ما حشمتني، هي اللي كنخدم بها. وشجعوني البنات باللايكات ديالكم وتعليقكم الزوينة، راني غبرت ما بقيتش كنحط في القناة. دابا كنت غادي ندير هذا، قلت انا نصور هذا الفيديو باش نحطو. ها نتوما البنات شفتوا كيجي اللون موحد. صافي البنات، هذا هو الفيديو ديالنا بالنسبة لهذا النهار. نتمنى كما قلت لكم تشجعوني بالتعليق ديالكم وديروا واحد البصمة البنات، واحد لايك، والى فيديو قادم.